جارم اسم علم مذكر عربي من الفعل جرم الشيء أي قطعه، والجارم القاطع أو منتقل اللحم من العظم أو قاطف الثمر ولا سيما ثمر النخل. وعلي الجارم أديب مصري. وهذا المعنى موجود بالكامل في وصف الفيديو في الأسفل، كما يمكنكم الاشتراك في صفحتي الفيسبوك والإنستغرام لقناة تصميم الأسماء وهي موجودة في الوصف أيضاً.